هذه القصيدة طالبينها الجماعة، وقصيدة جد قلتها في لافي ولافي يستاهل، واللي يستاهل أبو يزيد. لو اقول فيه كل يوم وكل ليل ما تكفي، لكن نذكر شيء من طيبه، الله يطول عمره وعماركم. آمين. يقول في البداية: باسم من سجدنا بس سجود، مالك الأملاك فرد صمد حيله قوي راكب اللي ما يبي غير سواق ووقود، بغيت اخذ خوي ومشيت بلا خوي قيمته ما تحصل الا بعد بذل الجهود، ما شراه اللي من الدين من شوي شوي اكثر الملاك له من عيال ابن سعود، ما تهيأ قبلهم لحضري وبدوي يقدر راعى العقارات ينقدها نقود، من شرى من فايض المال لكزز ما غوي فك بابه ورق وقعد على الكرسي قعود ثابت كانك تصور ولن ملتوي، والمسل يرهجه وانبرات الرقود كل واحد من منامه بوضعه يستوي، وحرك المكرات سير على راس العمود كل سرعة سوى يوم يطويه طوي، كان صوت الصوت قاري على شخص محسود دوبته وحلهمهمه يوم يدراه ادروي بسمله والتفتفه ما يعديها الحدود، وكان صدره لن حل فيه حنان ودوي او هميل المزن هلي لا برق ولا رعود، وادفن عنها الهوى نوها نو اثروي سنب الرحمن والعود فعين الحسود، ام شاف يوم ولا مع الليل سروي فزت فزت شجاع مصبح ومهجود، خابر اخذ حذره وخابر وناويهم نوي، وان رجعت لسرعتك كل ما زدته يزود، ابيض مكتوب فالاستماره لو ينعطيت سفوح ضلعان وحزوم ونفود، يطوي الاميال يوم يتبين ويهوي نطح حر على الطيبه يرقى سنود، لا في ابن بليد والله ونعم المطروي. كفو. نطح حر على الطيبه يرقى سنود، لا في ابن بليد والله ونعم المطروي، الوفا والطيب دايم معه ينقاد قود، صير مي ما يبى في لزومه منجوي، والكرم من ساس جدة ورث هالجدود، وله عند بليد وابناه رفعت معنوي، والكرم في وجه لافي وانا ماني جحود، كم من سمى على اسمه الطيبه مهتوي، ما نلوم اللي يسمي على مروى الورود، من ورد هداج يقطع ضماه ويرتوي، وارد هداج عد ومروى الكبود والضما، ما هو رفيقك على العد الروي، الرفيق اللي على الطيبه يصعد صعود، كاسب قولة نعم كفو حاويها حاوي جمل حدود، واشتهر بالطيب راعي مواقف وحموي، مع نوافذ مجلس ريح هيل وريح عود، من حقوقه الألف ويوم ينصاها ألف ويوم الألف ويوم بعض الناس، مع نوافذ مجلسه ريح هيل وريح عود، من حقوق الألفوي يوم ينصاه ألف ويوم بعض الناس، من شبته ما فاض فوض الكرم، الردة تساويه لافي اما يملك تسوي، الردة مدفون دفن الجنازة في الحود، فخلا خالي على هشهب الذيب يعوي، سجلوا مني شهادة وزكي للشهود، ما يواخذني علىها الإله المعتلي، وربعي الضبطانة المعرفة واصحاب جود، وربعي الضبطانة المعرفة واصحاب جود، دربهم ما هو بدرب الرداء والمزروي، وكل دار في حقه وللواقع نعود، والكلام اللي بغير ثمره ما له ضوي. صح لسانك ويا وجهك.